بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. من فضل الله جل في علاه أن يكرمنا أن نصلي صلاة العشاء في جماعة، ثم بعدها نسمع قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. هذه كرامة، بس ندرك هذه الفريضة المباركة كأننا صلينا نصف الليل إلى نصف الليل. ثم بعدها نسمع قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم ملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. وفي آخر المجلس: أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وكلنا أصحاب سيئات. الشاعر يقول: من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. ولكن من توفيق الله نختارنا وجعلنا نجلس في هذا المسجد المبارك. يقول جل في علاه: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيارة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. الله اختار لنا من جاء المسجد، الله يسر له أنه يسمع قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. والأصل في مجالس الذكر هو تعظيم الله سبحانه عز وجل. إذا عرف الآمر سهلت الأوامر. فالله جل في علاه أحق من ذكر وأحق من عبد وأكرم من أعطى وأجود من سئل وأرأف من ملك. لا يطاع إلا بإذنه ولا يعصى إلا بعلمه. يطاع فيشكر ويعصى فيغفر ويجيب المضطر ويكشف الضر. الله جل في علاه واحد وحده لا شريك له، لا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. لا تبلغ الأوهام ولا تدرك الأفهام ولا يشبه الأنام. حي لا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة جل في علاه. الله سبحانه وتعالى ما خلقنا ليستقوي بنا من ضعف ولا ليستأنس بنا من وحشة ولا ليستكثر بنا من قلة جل في علاه. بيننا وبين الله فرق. الله هو الخالق ونحن المخلوقون، هو الرازق ونحن المرزقون، هو القوي ونحن الضعفاء، هو الغني ونحن الفقراء، هو المالك ونحن مملوكون سبحانه عز وجل. يقول جل في علاه: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. في الحديث أن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يصعد إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. سبحانه ما أعظمه. أعظم نعيم في الدنيا هو معرفة الله، وأفضل نعيم في الآخرة هو رؤية الله سبحانه عز وجل. يعني إذا عرفت الله فهذا أفضل نعيم لك في الدنيا، أنك تعرف الله سبحانه عز وجل بصفاته بتصرفاته بأعماله سبحانه عز وجل. الله سبحانه عز وجل كريم سميع بصير. يوم من الأيام تأتي خولة بنت الدليج إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. صار بينها وبين زوجها أوس بن الصامت مشكلة. فلما حصلت مشكلة قام أوس بن الصامت وقال خولة: قال أنت علي كظهر أمي، يعني أنت طالق على أيام الجاهلية، أنت علي كظهر أمي. يعني ساءها هذا الموقف، شافت حل ما رأت حل إلا أنها تذهب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. طرقت على الرسول صلى الله عليه وسلم، استأذنت عليه بالدخول. كان غرفة الرسول صلى الله عليه وسلم تقريبا 3 في 2.5، صغيرة غرفة حجر الرسول صلى الله عليه وسلم. وكان في يفصل بينها في الوسط حاجز شراع شرشف. في الشق هذا كانت عائشة رضي الله عنها ترجل شعرها، تمشط شعرها. تقول عائشة تقول: دخلت وصلت إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم بدأت تشكي حالها للرسول صلى الله عليه وسلم. قالت: يا رسول الله، أوس بن الصامت ابن خالتي، يا رسول الله، عندما كبر سني ورق عظمي ونثرت له ما في بطني، يا رسول الله ظاهر مني، طلقني. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما أرى إلا أنك قد حرمت عليه. ما دام قال أنت علي كظاهر أمي، ما أرى إلا أنك قد حرمت عليه.
فقالت يا رسول الله يا رسول، تشتكي للرسول، تشتكي، تحاول في الرسول صلى الله عليه وسلم. أخيرا قالت يا رسول الله تقنع، قالت يا رسول إن لي صبية إن تركتم إليه ضاعوا وإن أخذتم إليه جاعوا، تشتكي الفقر يا رسول الله. فالرسول عليه الصلاة والسلام لا زال يقول ما أرى إلا أنك قد حرمت عليه. فانصرفت في شق في زاوية الحجرة، ثم رفعت يديها إلى من؟ إلى الله جل في علاه، وبدأت تشتكي إلى الله، تشتكي إلى الله. فأنزل الله على الرسول الوحي، وعندما انتهى الوحي فإذا بالرسول صلى الله عليه وسلم يقول أبشري يا بنت الثليج فقد رد الله إليك زوجك. وأنزل الله في هذا الموقف سورة المجادلة، يقول جل في علاه قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. بعدين قال وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. فالله سبحانه وتعالى سميع. الشاهد من القصة هذه عائشة رضي الله عنها تقول والله بيني وبين الرسول شرشف، والله إن كلام أسمعه وكلام ما أسمعه، ولكن من اللي سمعه؟ الله جل في علاه فوق 7 سماوات، يسمع دبيب النملة السوداء على الصفات الملساء في ظلمة الليل سبحانه عز وجل. عظيم ربنا سبحانه عز وجل، ما أكرمه ما أعظمه، أغدق علينا من النعم سبحانه عز وجل. في الحديث في الصحيحين الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وهذا عنوان الكلمة، الإجازة بين التفريط والاستغلال. الله أكرمنا جل في علاه بصحة، وأكرمنا جل في علاه بالفراغ، فهذه من كرم الله جل في علاه علينا. مادة الحياة هي الوقت. كيف يكون عند الواحد حرص على وقته؟ يعني الآن حنا نحمد الله ونشكر الله جل في علاه أن من علينا بهذه الإجازة، سعيدين مبسوطين. ترى هذه يبغى لها شكر. الآن حنا جاي من عزاء، يعني في ناس تدخل عليهم الإجازة سعادة، ناس تدخل عليهم الإجازة أحزان. في الواحد اللي تمر عليه في سعادة يشكر الله سبحانه عز وجل. يقول جل في علاه وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذابي لشديد. والمطلوب كيف أنا أستغل هذه الإجازة المقبلة علينا اللي حين فيها الحمد لله رب العالمين. هذه إجازة أبدان. كيف للطلاب؟ الطلاب يجتهدون ويروحون ويجون ثم يمنحون هذه الإجازة لمدة أسبوع، ولكنها راحة للآباء. الآباء يكونوا مشغولين، فكرهم أبنائهم، دراستهم، مستقبلهم، فيكون الأب عندما يأخذ الإجازة تلقاه مداوم ويروح ويجي، ولكن هو مرتاح. ليه؟ لأن الله أكرمه أنه في بيته، أبناءه في بيته. فالمطلوب من الأب الآن أنه كيف يشتغل هذه الإجازة في إصلاح وضعه وعلاقته بالله سبحانه عز وجل. يعني الحين عندنا الحمد لله ننام بدري، يعني يقول السلف، يقول هذا فترة الشتاء هي ربيع المؤمن. الليل طويل يقضيه في قيام الليل في الصلاة، والنهار قصير يقضيه في الصوم. فيستغل الواحد أعماله الصالحة اللي تبقى له يوم القيامة، مثل الحين ينام بدري يقوم الليل، يسأل من الله أن الله يرزق قيام الليل. يعني قيام الليل هذا شرف المؤمن. بعد صلاة الفجر يصلي ثم يحاول يجلس في المسجد، ما عندها طلاب ولا عنده ناس يلا وروح تعال جيب، يكون يحاول يقضي أغلب وقته لمصلحة نفسه، يجلس في المسجد. يعني في جلوسه في المسجد كم أجرها، يقرأ القرآن. يعني ابن تيمية يقول هذه غدوتي، هذا الوقت اللي أنا أصرفه هذا تحصيني غدوتي، مكسبي من يومي كل هذا. ثم بعدها يصلي الوتر، الضحى، الإشراق، ويحاول يستغل وقته. وإذا الله أكرمهم وذهبوا في رحلات للتنزه يحاول أن يدخل الدين. كيف الدين؟ يعني احنا الحين طلعنا في رحلة، بعد ما نستانس نجمعهم وحاول أن يكون عندنا حلقة ذكر، حتى يكون هذا الموقف اللي احنا فيه شاهد لنا أمام الله يوم القيامة. لابد كما يقول الشيخ صالح مغامسي يقول حفظه الله، يقول حاول يكون عندك في كل موطن شهود لك. يعني أنت في بيتك جمعت عيالك، سووا حلقة ذكر. حلقة ذكر ما يبغى لها شيء إلا أنك تقول بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم تبدأ تحدث أبنائك. كلنا الحمد لله أصحاب علم، ما في أحد جاهل. لو تقول تنصحهم في الصلاة، تنصحهم في الصدقة، تنصحهم في كتم السر، تنصحهم في قيام الليل، تحاول أن يكون عندك يطلعون من هذه الإجازة
على الأقل كسبانين منها ما شاء الله تحفيظ القرآن، الأعمال. ولكن الأصل اللي أنا أحرص عليه في هذه الكلمة إن كيف يكون الوالد هو اللي يحاول يصلح علاقته بالله أكثر من التقرب إلى الله سبحانه عز وجل. أسأل الله أن يجعل هذا الجمع جمعا مبرورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما، ولا يجعل منا ولا معنا شقيا ولا محروما. نسأل الله يحفظ الراعي والرعية والأمة الإسلامية. نسأل الله يحفظ حدودنا وجنودنا ومقدساتنا وولاة أمرنا. هذا والله أعلم وأعلى وأحكم. صلى الله على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.